هذا السيد اللي قدامكم هو اكثر شخص تعرض للظلم. احنا فرنساويين صاحبي. هذا السيد سميتو الحسين عموتة، في عمره 54 سنة وازداد في مدينة الخميسات المغربيه. درب شحال من فرقه في المغرب، فين ما كان كيمشي كينجح وكيخلي البصمة ديالو. في 2020 غادي يدرب المنتخب المغربي للمحليين وغادي يفوز لاول مرة بكاس افريقيا للمحليين، لكن هذا الانجاز غادي يتنسى بسرعة فاش غادي ينهزم المنتخب ديالنا في ربع نهائي كاس العرب للمحليين، حيث غادي يتعرض لهجمه اعلامية كبيرة وكل شيء غادي يطالب بالاقاله ديالو. وهنا غادي يختفي عموتة على الانظار قبل ما غادي يبان في سنة 2023 كمدرب للمنتخب الاردني، وهنا غادي تبدل حياته راسا على عقب. بعد اعلان الاتحاد الاردني التعاقد مع عموتة مدرب للمنتخب، الاردنيين غادي يتفاجئوا بمدرب ما كيعرفوش وغادي يحطوا يديهم على قلبهم، وهنا غتبدا الحكاية، حيث غادي يخسر عموتة كاع المباريات الاعدادية اللي دار، ما كاين غير الانهزام. فضيحة كروية، ضحيتها اردنية. 6-0 امام النرويج وانهزام 6-1 قدام اليابان. هذا الشيء غادي يخلي الجماهير والاعلام الاردني طبعا يشنوا حمله اكبر من اللي دارت على عموتة في المغرب، وغادي يطالبوا بالاقاله ديالو قبل انطلاق كاس اسيا. وغتخرج القنوات الاردنية تنتقد الاتحاد الاردني اللي جابوا مدرب فاشل وما معروفش. لكن السي عموتة كان عارف اش كيدير وغادي يفاجئ الجميع في اول مباراة ليه في كاس اسيا بعد ما انتصرت الاردن ب 4-0 على ماليزيا. وهنا غتبدا الانطلاقة الحقيقية ديال المنتخب الاردني، بحيث غادي يقصي العراق المرشح للتتويج بالكاس وغادي يصعد بهم لاول مرة في تاريخهم لنهائي كاس اسيا اللي ما عمر حلمت الاردن توصل ليه. هذا الانجاز غادي يخلي كل شيء مبهر، لدرجة ان بعض الاعلاميين الاردنيين غادي يضطروا يعتذروا منه ويقولوا عنهم كانوا غالطين فيه. المدرب حسين عموتة كلمة شكرا قليلة عليه، ترفع له القبعة. وهذا الشيء كيبين لنا كيفاش نحن العرب جميعا نقدروا نعطوا للاجنبي يسير امورنا لسنوات بلا ما نسالوا عن الفشل، ولكن فاش كيتعلق الامر واحد بحالنا فراه كان بغى يحقق النجاح في ظرف شهر ولا يمشي بحاله. وهذه اللي كينطبق عليها المثل المطرب الحي للاسف لا يطرب. الحقيقة انا اليوم فرحان بزاف لعموتة، لان هذا الفرح اليوم تي وهذا الانتصار ماشي غير للاردنيين وانما ايضا للمغاربة، لان عموتة مغربي وانا متبعة شحال هادي وكيعجبني. وفي واحد النهار سمعته كيتكلم مع مجموعة من الصحفيين وسولوه بالفرنسيه ورد عليهم وقال لهم تكلموا معنا بالعربية اللي هي اللغة الرسمية وهي لغتنا الحقيقية. وهذا طبعا ما كيديروها غير الناس اللي عندهم حافظوا على الهوية ديالهم. وللاسف الشديد عندنا بزاف ديال عموتة في هذه البلاد، ولكن ما كنعرفوش القيمة ديالهم حتى كيخرجوا للخارج عاد كيبينوا الكفاءة ديالهم وكيثبتوها، عاد كنولوا نتكلموا عليهم. هاد العموتة هادو كاينين هنا في الصحة، كاينين في التعليم، كاينين في السياسة، كاينين في الاقتصاد، كاين في كل المجالات كاين عموتة، ولكن ما كنعطوهمش للاسف هنايا الفرصة باش يبانوا. لماذا؟ لان هنايا عندنا ما عندناش الكفاءات، عندنا الولاءات. وهذا كيحن على واحد السؤال كبير وعريض، لماذا تهاجر الكفاءات المغربية إلى الخارج أمثال عموتة وغيرهم؟ وعلاش ما تستافد منهم البلاد؟ وشحال من عموتة عندنا في الطب؟ لأنه إلا جينا نقراو الإحصائيات الحقيقية ديال الأطباء اللي هاجرات لكندا وفرنسا والدول الأوروبية بصفة عامة، غادي نلقاو أكثر من 2000 و 3000 طبيب كتهاجر سنويا إلى أوروبا وإلى كندا والولايات المتحدة الأمريكية، وقيس على ذلك مجموعة من المجالات. تخسر البلاد مجموعة من الكفاءات اللي خسرات عليها الفلوس ديالها وقراتها في المدارس العمومية. اليوم هي كنقولها وكنأكدها، خاصنا نعاودوا الحساب بزاف، وخاصنا نعطوا القيمة للمواطنين الأكفاء داخل هذا البلد هذا، وما نتموش نحاربوا الشرفاء ونحاربوا يعني الكفاءات داخل البلاد اللي اليوم هي كنشوفوا المشهد السياسي للأسف الشديد بائس، واللي كيدور به غير الولاءات، اللي كيدور به يكون الناس اللي عليهم الشبهات. بزاف الحوايج خاصها تتغير. عموتة عطانا درس اليوم هي من الأردن، كما عطاونا دروس اخرين وحدين اخرين في الطب وفي الاقتصاد وفي مجموعة من الحوايج اللي ما عمرنا سمعنا عليها. ولكن كنشوفوا الراية حتى في الرياضة، كنشوفوا الراية المغربية كترفرف عاليا في مجموعة من الدول بانجازات سواء كانت نسويه او سواء كانت للرجال، ومغاربه وما كينساو بلادهم وكيبغوا بلادهم. تحياتي لكم والسلام عليكم.